الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك ونحن نعلم، ونستغفرك لما لا نعلم. حياكم الله أيها الإخوة في هذا اللقاء، ونسأل الله عز وجل أن يرزقنا جميعا الإخلاص لوجهه والقبول عنده. وقفنا في يوم أمس في الحديث 15. تفضل. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. غفر الله لنا ولشيخنا ولوالدينا ولوالديه ولجميع المسلمين. قال المصنف رحمه الله: الحديث 15 عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. رواه البخاري ومسلم. في هذا الحديث أيها الإخوة فيه فوائد كثيرة، منها أن الإيمان يمدح صاحبه ويدعى إلى الإيمان وإلى خصاله، وفيه أيضا مشروعية التذكير في الإيمان بأمرين. أنا سمعت الأخ يقول 16، أظن وقفنا عند 15. 15. ففيه مشروعية التذكير في الإيمان بأمرين: الإيمان بالله واليوم الآخر. ودائما يقصد الإنسان في نيته التقرب إلى الله تبارك وتعالى والأجر الأخروي، فإن الله تبارك وتعالى يقول: ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. والله تبارك وتعالى يقول: منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة. وفي هذا الحديث أيضا أن الأعمال تدخل في الإيمان كما سبق وأن ذكرناه، وقلنا أن الإيمان ليس قولا فقط، بل قول باللسان، واعتقاد بالجنان، وعمل بالجوارح، والأركان يزيد بالطاعة وينقص بالعصيان. ولعلني أختصر قدر الإمكان حتى نأتي إلى جملة أحاديث هذا الكتاب إن شاء الله تبارك وتعالى. وفي الحديث أيضا دلالة على أن الإيمان يزيد وينقص، وأن الإيمان يزيد بفعل الطاعات وينقص بالمعصية. وفي هذا الحديث مشروعية أن يتكلم الإنسان بالأقوال الطيبة التي يترتب عليها الخير والمصلحة، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: فليقل خيرا. وقد جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: سبق المفردون. قالوا: وما المفردون يا رسول الله؟ قال: الذاكرون الله كثيرا والذاكرات. ومن ذلك قراءة كتاب الله تبارك وتعالى، فإن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. ومما يدخل في قول الخير أيضا الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والوعظ والتذكير والدعوة إلى الله عز وجل. وفي الحديث أيضا أن من القربات التي يتقرب بها الإنسان إلى ربه أن يصمت عن الكلام القبيح السيء، فكما يتقرب إلى الله بالكلام الحسن يتقرب إلى الله بالصمت عن الكلام السيء. وفي الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن العبد ليتكلم بالكلمة ما يتبين ما فيها
يهوي بها في النار أبعد ما بين المشرق والمغرب، ونسأل الله العافية والسلام. والله تبارك وتعالى يقول: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وفي الحديث أيضا: إذا أصبح ابن آدم فإن الأعضاء كلها تكفر اللسان، فتقول: اتق الله فينا فإنما نحن بك، فإن استقمت استقمنا، وإن اعوججت اعوججنا. وقد جاء في الحديث أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم. وفي الحديث أيضا الأمر بإكرام الجار، والمراد بإكرام الجار عمل الفعل الحسن معه بالإحسان إليه والتكلم معه بالكلام الطيب. وقد وردت النصوص في ذلك في إكرام الضيف والإحسان، في إكرام الجار والإحسان إلى الجار، كما قال الله تبارك وتعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. والجار ذي القربى أي من له قرابة، والجار الجنب قيل أنه الجار المسلم له حق الإسلام وحق الجوار، وقيل أنه الجار الجنب هو غير المسلم، غير المسلم له حق واحد لأنه له حق الجوار. وحين سألت عائشة رضي الله عنها النبي صلى الله عليه وسلم أن لها جارين فإلى أيهما تهدي، قال صلى الله عليه وسلم: إلى أقربهما منك بابا. وحد الجوار أيها الإخوة قيل هو من يصلي معك في المسجد، وقيل 40 دارا، وقيل في الصاحب بالجنب أن المراد بذلك الزوجة، وقيل الرفيق الصالح أو الجليس. وفي الوصية بالجار حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه ليورثنه. نعم. وفي الحديث الآخر قول رسول الله صلى الله عليه وسلم: والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. قيل: من يا رسول الله؟ قال: من لا يأمن جاره بوائقه. وفي الحديث أيضا: لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه. وجاء أيضا في الحديث الآخر أنهم ذكروا امرأة أنها تصلي بالليل وتصوم النهار وفي لسانها شيء تؤذي جيرانها سليطة، قال: لا خير فيها، هي في النار. وجاء في الحديث أيضا عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الذنب أعظم عند الله؟ قال: أن تجعل لله ندا وهو خلقك. قلت: إن ذلك لعظيم. قلت: ثم أي؟ قال: أن تقتل ولدك مخافة أن يطعم معك. قلت: ثم أي؟ قال: أن تزاني حليلة جارك. وقد جاء في الحديث الآخر: ليس المؤمن بالذي يشبع وجاره جائع. والخصلة الثالثة في الحديث إكرام الضيف، والمراد بإكرام الضيف إحسان ضيافته بتقديم الطعام إليه أو بتقديم الطعام إلى بهائمه أجلكم الله، أو تهيئة الموطن له. وقد جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم حدد المدة بإكرام الضيف كما جاء في الصحيحين، قوله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه جائزته. قالوا: وما جائزته يا رسول الله؟ قال: يوم وليلة والضيافة 3 أيام،
فما كان وراء ذلك فهو صدقة عليه. فضيافة الضيف أمر وحق واجب. وقيل أنه إذا امتنع أن يضيفه فإنه يأخذ حقه بيده، وقيل أنه يرفع أمره إلى الحاكم أو القاضي ليعطيه حق ضيافته. وقيل أن الضيافة ليست بواجبة، وإنما هي من مكارم الأخلاق ومن الأمور المندوب إليها. وجاء في مذهب أحمد رحمه الله تعالى أن الضيافة تجب للمسلم والكافر، وهذا والله أمر عجيب، أنك تجد حتى عناية الإسلام، بل وعناية علماء الإسلام، أن يقول حتى الضيف إن كان كافر فإنه تجب له الضيافة. جاء في الحديث أيضا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم حين سئل أي الإسلام خير فقال: تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. والتنبيه أيها الإخوة بأن قضية السلام خاصة في زمننا هذا نجد معاناة، تجد أن بعض الناس لا يسلم إلا على من يعرف، جيرانه، معارفه، زملائه، بينما البلد كله مسلمين، فإذا مررت بأحد من الناس فألق السلام. نعم. وجاء في حديث عبد الله بن سلام رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أيها الناس أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام. ومن إطعام الضيف أيها الإخوة قصة الصحابي الذي جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فما وجد ما يطعمه، باختصار يعني، ثم أرسله صلى الله عليه وسلم إلى بعض أصحابه فضيفه الصحابي ولم يكن عنده إلا طعام الصبية، فقال لزوجته أن تطفئ السراج ويوهمونه بأنهم يأكلون. وبعد ذلك عندما جاء هذا الرجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال: لقد عجب الله من صنيعكما بضيفكما الليلة. وفيها: ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. نعم. أحسن الله إليكم. وليك. الحديث السادس عشر عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أوصني. قال: لا تغضب. فردد مرارا قال: لا تغضب. رواه البخاري. بارك الله فيك والسامعين. في هذا الحديث أيها الإخوة مشروعية طلب الوصية، فالإنسان إذا وجد من هو أهل للوصية يطلب منه أن يوصيه في أمر دينه أو دنياه. والوصية هي العهد إلى شخص ما بالقيام بأمر من الأمور. وفي الحديث حرص الصحابة رضي الله عنهم على سؤال النبي صلى الله عليه وسلم والاستفادة منه. وفيه أيضا أن يقدم وصية نافعة لمن طلب منه الوصية. وفيه أيضا النهي عن الغضب وعدم الترغيب فيه. ومعنى لا تغضب أي دافع غضبك أو لا تنفذ مقتضى الغضب، دافع الغضب أو لا تنفذ مقتضى الغضب. وقد جاء في بعض الأحاديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم بيان شيء من طرق علاج الغضب، ومنها أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا غضب غضبا شديدا فقال: إني لا أعرف كلمة لو قالها لذهب عنه الذي يجد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فهذه من وسائل دفع الغضب. ومنها قول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا غضب أحدكم وهو قائم فليجلس، فإن ذهب عنه الغضب وإلا فليضطجع. وجاء في الحديث الآخر أيضا أن الغضب من الشيطان، وإن الشيطان خلق من النار، وإنما تطفأ النار بالماء، فإذا غضب أحدكم فليتوضأ. وفي الحديث أيضا
اهتمام الصحابة رضوان الله عليهم بما ينفعهم، وأنهم كانوا أحرص الناس على ذلك. وفيه أن خطاب النبي صلى الله عليه وسلم لواحد من الأمة يعم جميع أفرادها، قال لا تغضب، لكن الخطاب لكل أمة محمد صلى الله عليه وسلم. وفي الحديث أيضا أن الغضب خصلة ذميمة وخلق غير مرغوب فيه. وفي الحديث أيضا جواز تكرار طلب الوصية والنصيحة كما فعل هذا الرجل، أوصني، كرر 3 قال لا تغضب. وفيه جواز تكرير الحكم الشرعي ليرسخ في الأذهان. وفيه جواز تكرير المواعظ والأوامر والنواهي حتى تفهم من قبل السامع. وفي الحديث أن المخاطب يكلم بما يناسب حاله. وفي الحديث بيان شيء من مزايا هذا الدين العظيم، دين الإسلام الذي ينهى عن مساوئ الأخلاق، ومن ذلك نهيه عن الغضب. ولهذا جاء في القرآن في ذكر الله عز وجل لموسى عليه السلام قال: ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح. وقال عز وجل: وإذا ما غضبوا هم يغفرون. في كل هذا تجاوز لمرحلة الغضب. وقد جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: وإن الغضب جمرة في قلب ابن آدم، أما رأيتم إلى حمرة عينيه وانتفاخ أوداجه، فمن أحس بشيء من ذلك فليلصق بالأرض. وفي الحديث أيضا أن الغضب له آثار سيئة قد تورد إلى موارد لا يقصدها الإنسان ولا يريدها. وثبت علميا وطبيا أن الإنسان عندما يغضب تتغير نفسيته وتؤثر على أعصابه، وتؤثر أيضا بل ربما أدت في بعض الأحيان إلى الجلطات. فلهذا نهى النبي صلى الله عليه وسلم لهذا الأمر ولغيره ألا يغضب الإنسان. واستدل بهذا الحديث على أن طلاق الغضبان يقع كما قال بذلك طائفة من أهل العلم، قالوا لأن النبي صلى الله عليه وسلم هنا نهى عن الغضب، مما يدل على أن آثار الغضب تترتب عليه، وإلا لما كان هناك ثمرة من النهي عن الغضب. ثم قالوا: وفي هذا الاستدلال نظر. وجمهور العلماء يقسمون الغضب إلى 3 أنواع. طبعا قلت أن سيكون إن شاء الله في جوائز، أنا جبتها بس لا أنساها، إذا نسيتها بمشي وأخليها، كيفكم تصرفوا فيها، لكن العسل لكم لأنكم عسل إن شاء الله. فهذا والله يحفظ. جبت 4، فهي أنا نيتي أمس 2 واليوم 2، هي اليوم كلها إن شاء الله عز وجل. فأنواع الغضب: النوع الأول ما لا يميز معه الإنسان معاني كلامه، قالوا فهذا لا يقع به الطلاق، وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا طلاق في إغلاق. والنوع الثاني ما يكون المرء مميزا لكلامه عارفا لعواقبه، فهذا يقع طلاقه بلا إشكال. والنوع الثالث من كان يميز ألفاظ كلامه لكن لا يستحضر عواقب كلامه ولا يعرف ما يترتب على كلامه من الأحكام، فهذا النوع الثالث قد وقع فيه خلاف بين أهل العلم هل يقع أو لا يقع. وتكلمنا أمس وقلنا أن المرجع في الطلاق عندنا هو القضاء والإفتاء، القضاء والإفتاء لخطورة الأمر. وقد ورد أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يرد عليه الغضب. جاء في الحديث أن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما وأرضاهما قال: كنت أكتب كل شيء أسمعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم أريد حفظه، فنهتني قريش وقالوا: أتكتب كل شيء تسمعه ورسول الله صلى الله عليه وسلم بشر يتكلم في الغضب والرضا؟ فأمسكت عن الكتاب، يعني عن الكتابة، فذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فأومأ بإصبعه إلى فيه فقال: اكتب، فوالذي نفسي بيده ما يخرج منه إلا حق.
ومثل ذلك أيضا الغضب إذا كان لله عز وجل ولم يكن فيه تجاوز للحدود الشرعية فإنه يمدح ولا يذم صاحبه. وفي الحديث أيضا أن هذه الشريعة قد جاءت بأحسن الأخلاق وأكملها، ولهذا أرشد النبي صلى الله عليه وسلم إلى ترك الأخلاق الذميمة. قال عليه الصلاة أو جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان خلقه القرآن، حين سئلت عائشة رضي الله عنها وأرضاها. نعم. أحسن الله إليكم. الحديث 17 عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. رواه مسلم. قوله إن الله كتب الإحسان أي شرع الإحسان، وقوله إن الله كتب الإحسان على كل شيء، المراد بالشيء هنا الفاعل الذي يريد أن يفعل فعلا، وقيل بأن المراد في كل شيء، في كل شيء، وهو الصحيح الفاعل الذي يريد أن يذبح أو بإطلاقه. وقوله صلى الله عليه وسلم وليرح ذبيحته، واللام هنا للأمر، وإراحة الذبيحة بتقديم العلف لها وتقديم الشراب لها وما تحتاج إليه، وأيضا في إراحة الذبيحة بسن السكين وذبحها في مكان لا ترى فيه بقية البهائم. ومن الأخطاء التي نشاهدها ونراها حقيقة وينبغي اجتنابها أننا نشاهد أن الذبائح تذبح أمام بعضها البعض، وهذا من الأخطاء التي ينبغي أن تحل، سواء في المسالخ الحكومية أو غير ذلك، أن تحل وأن يجعل لها الحواجز أو بحيث أنها تذبح ولا يراها بقية البهائم، فهي تعي وتفهم وتدرك، ولهذا تعرف أصحابها ولا ما تعرفهم؟ تعرف أصحابها، ما تنكره، لكنها تنكر غيره. نعم. وفي الحديث أيضا أن الإحسان من الأمور المشروعة التي يتقرب بها إلى الله عز وجل. وفي الحديث مشروعية إيراد الأمثلة عند تقعيد القواعد، فإنه لما قال إن الله كتب الإحسان على كل شيء، هذه قاعدة، ثم ضرب المثال قال فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة. وفيه مشروعية المبادرة بذبح الحيوان الذي يراد ذبحه، ومشروعية الإسراع في تجهيزه وترتيب أمره. وفيه الإرشاد إلى إراحة الحيوان بأن تكون السكين حادة من أجل أن يتمكن من ذبح ذلك الحيوان والإمرار عليه بسرعة. وفيه النهي عن المثلة عند قتل الأسرى. وفي الحديث دلالة على أن الأصل في قتل الآخرين هو التحريم والمنع، واستثني من ذلك مسائل تقدم بعض المسائل التي يجوز فيها القتل. صح؟ من يذكرها لنا؟ تفضل الله يحفظك. لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث: الثيب، الزاني، والنفس بالنفس، خلوا يأخذ الجائزة والتارك لدينه المفارق للجماعة. نعم. نبغى ناخذ واحدة بس، أوصلوها له، جزاكم الله خير. الله يبارك لك السامعين وإياك، الله يحفظك. واستدل بهذا الحديث على أن القصاص والقود من القاتل لا يكون إلا بسيف فقط. وقول آخر بأنه يقتل كما قتل بمثل الآلة التي قتل بها.
وفي الحديث أيضا مشروعية إحسان الذبح للبهائم بأن يكون بإسراع الإجهاز عليها، وعدم جعل بعضها يشاهد بعضها الآخر، وبعدم تعذيبها بأي نوع من أنواع الإيذاء أو التعذيب. وأيضا ورد النهي عن صبر البهائم، وأيضا ورد لا تتخذوا شيئا فيه الروح غرضا، يعني هدفا للرمي. نعم. أحسن الله إليكم. قال المصنف رحمه الله: الحديث 18 عن أبي ذر جندب بن جنادة رضي الله عنه وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي وقال حديث حسن، وفي بعض النسخ حسن صحيح. وحسنه الألباني رحمه الله تعالى. وفي الحديث من الفوائد الأمر بتقوى الله عز وجل، والمراد بالتقوى كما تعلمون أن يجعل الإنسان بينه وبين عذاب الله وقاية بفعل الأوامر واجتناب النواهي. قال الله عز وجل: واتقوا الله الذي إليه تحشرون. وجاء الأمر بتقوى النار كما في قوله عز وجل: واتقوا النار التي أعدت للكافرين. وجاء الأمر باتقاء يوم القيامة كما في قوله عز وجل: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. والتقوى لها ثمرات عظيمة، ومن ثمراتها ما جاء في قول الله عز وجل: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وقوله عز وجل: ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. وتكون التقوى في السر والعلانية. وفي الحديث أن الأصل في الأحكام أن تكون عامة في جميع البلدان، إلا أن يكون هناك أسباب وعلل تغير الحكم الشرعي. أما الأصل فإنه إذا ثبت حكم شرعي في مكان فإنه يثبت في جميع الأمكنة، لأنه قال: اتق الله حيثما كنت. وفيه الأمر بفعل الحسنات، وفيه أن العبد إذا فعل سيئة فإنه يشرع له أن يفعل حسنة بعدها ليمحو الله تلك السيئة بالحسنة، لأن الله جل وعلا قال: إن الحسنات يذهبن السيئات. وفيه أيضا أن الذنوب قد تمحى بسبب ما يتبعها من الحسنات والخيرات. ويدل على هذا قول الله تبارك وتعالى: إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. وأتبع السيئة الحسنة تمحها. هنا يقول العلماء أن المقصود صغائر الذنوب، أما الكبائر فإنه لا يكفرها إلا التوبة. ولهذا جاء حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنب الكبائر. فبين أن الكبائر لا تكفرها هذه الأعمال، فإنها تكفر الصغائر. إذن لتكفير الذنوب عمل الصالحات، أما الكبائر فلا بد من التوبة. والله جل وعلا يقول: وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. ويقول عز وجل: وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. ويقول تبارك وتعالى: ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. ويقول عز وجل: إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. وفي الحديث الأمر بالأخلاق الطيبة والحسنة.
قال العلماء في تفسير الخلق الحسن أنه يأتي بمعنى ترك أذية الآخرين، أو أنه إيصال الإحسان إلى الآخرين، أو أنه الصبر على ما يحصل من الآخرين من أمور مكروهة، أو أنه ملاقاة الناس بوجه طلق ولسان طيب، وكل هذا صحيح يعمل به. جاء في الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن المؤمن ليدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم. صاحب الأعمال الكثيرة، الصلاة والصيام، بعمل يسير يبلغه ويكون في منزلة صاحب الجهد الكبير، وهو حسن الخلق. وحسن الخلق لا يكلف شيئا، بسمة صادقة وكلام حسن وبذل معروف وكف أذى. ويقول صلى الله عليه وسلم: إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. وقوله عليه الصلاة والسلام: وخالق الناس، يشمل الناس جميعا. وقوله عليه الصلاة والسلام: بخلق حسن، أي خالق الناس بخلق حسن، المعاملة الحسنة، وإن كان أمرا سيئا أيضا قابله بالإحسان، فإن الله تبارك وتعالى يقول: ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وذكر الله عز وجل كظم الغيظ فقال: الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. وفي الحديث أيضا دلالة على فضل الله عز وجل على العباد، لأن نعم الله على العباد كثيرة، ولو أوكل إليهم شكر هذه النعم لما تمكنوا من شكر نعم الله عز وجل، لأنه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. وفي الحديث دلالة على رأفة الله بالعباد، لأنه قد مسح عن العباد سيئاتهم بسبب ما يفعلونه من الحسنات بعد ذلك، ويدرؤون بالحسنة السيئة. وفي الحديث دلالة على أن صاحب الخلق الفاضل الحسن محبوب عند الله عز وجل، وذلك أن هذا الحديث قد قاله النبي صلى الله عليه وسلم لمعاذ، فقال: يا معاذ والله إني لأحبك، فدله على هذه الخصال الطيبة. وفي الحديث دلالة على أن المعاصي ولو كانت صغيرة فإنها تؤثر على العبد، ولذلك أمر بإتباع الحسنات بها حتى يمحو الله السيئات التي حصلت من العبد قبل ذلك. وفي الحديث دلالة على الأمر باستشعار مراقبة الله عز وجل، فينبغي للإنسان أن يراقب الله في كل زمان وفي كل مكان. وفيه الأمر بفعل الحياء من الله عز وجل، بحيث يستشعر الإنسان بقلبه أن يستحي من الله عز وجل، لأن هذا هو مؤدى التقوى. والمقصود أن هذا الحديث حديث عظيم كبير الثمرة والفائدة. واستدل بالحديث على أن الحدود يكفر بها الذنب، إذا أقيم الحد على الإنسان كفر عنه ما وقع فيه، لأنه جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: بايعوني على أن لا تشركوا بالله شيئا ولا تسرقوا ولا تزنوا ولا تقتلوا أولادكم ولا تأتوا ببهتان تفترونه بين أيديكم وأرجلكم ولا تعصوا في معروف، فمن وفى منكم فأجره على الله، ومن أصاب من ذلك شيئا فعوقب في الدنيا فهو كفارة له، ومن أصاب من ذلك شيئا ثم ستره الله فهو إلى الله، إن شاء عفى عنه وإن شاء عاقبه.
قال: فبايعناه على ذلك. وجاء في صحيح مسلم أيضا: ومن أتى منكم حدا فأقيم عليه فهو كفارته. وفي الحديث أن العبد إذا التزم هذه الوصية فإنه قد قام بشرائع الدين كلها، فإنه أوصاه أولا بما يتعلق فيما بينه وبين الله بالأمر بالتقوى. والنبي صلى الله عليه وسلم قد أوتي جوامع الكلم، فهو يتكلم بالكلمات القليلة المتضمنة للمعاني الكثيرة والمتضمنة للأقسام المختلفة والأنواع المتفاوتة. وفي هذا دلالة على أنه ينبغي للواعظ أن يكون كلامه جامعاً فيجمع كثيراً من الأحكام بألفاظ قليلة. وقال جمهور أهل العلم أن التوبة واجبة من الصغائر أيضاً، واستدلوا على ذلك بقوله تعالى: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. فأمر بالتوبة بعد ذكر الصغائر والكبائر. والله جل وعلا يقول: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. فعقب بذكر التوبة لعدد من صغائر الذنوب. نعم. قال المصنف رحمه الله: الحديث 19 عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: كنت خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما فقال: يا غلام إني أعلمك كلمات احفظ الله يحفظك احفظ الله تجده تجاهك إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح. وفي رواية غير الترمذي: احفظ الله تجده أمامك تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك وما أصابك لم يكن ليخطئك واعلم أن النصر مع الصبر وأن الفرج مع الكرب وأن مع العسر يسرا. والحديث في جزئه الأول صححه الألباني رحمه الله تعالى. وهذا الحديث أيها الإخوة من طريق حنش الصنعاني، ولأهل العلم كلام فيه، ولكن جاءت له شواهد كثيرة نعم تدل على هذا الحديث. وفي هذا الحديث من الفوائد مشروعية حرص الإنسان على القرب من أهل العلم ليستفيد المرء مما لديهم من العلم، لأن العلماء هم ورثة الأنبياء، ولذلك فإن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كانوا يحرصون على القرب من رسول الله صلى الله عليه وسلم ليأخذوا عنه العلم. وفي الحديث أن وقوف الإنسان خلف غيره بما لا يعاب عرفا لا حرج فيه على المرء. وقد ورد في بعض آثار الحديث أو ألفاظ الحديث بأنه كان على دابة خلفه. وفيه مشروعية تقريب الإنسان لقرابته، فإن ابن عباس كان ابن عم النبي صلى الله عليه وسلم. وفي الحديث أيضا تخصيص الواحد من أفراد الأمة بالنصيحة والوصية
ولو كانت هذه النصيحة والوصية يستفيد منها العموم، ولذلك خص النبي صلى الله عليه وسلم ابن عباس بهذه الوصية، ولكنه عممها إلى جميع أفراد الأمة فنقلها إلى من بعده. وفيه أن خطاب النبي صلى الله عليه وسلم لواحد من أمته يشمل جميع أفراد الأمة. وفيه تقديم حرف النداء والإشارة إلى صفة من صفات المخاطب في مقدمة كلام الإنسان لغيره من أجل أن ينتبه للكلام، يا غلام، ولينتبه للكلام وأن يعيه كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم. وقوله يا غلام لأن ابن عباس رضي الله عنهما كان في ذاك الزمن لم يبلغ الحلم. وقوله أعلمك، قوله عليه الصلاة والسلام أعلمك، المراد أعطيك علما نافعا. وقوله كلمات أي جمل. وقوله عليه الصلاة والسلام احفظ الله، المراد احفظ أوامر الله عز وجل بفعلها، وحفظ نواهيه بتركها، وحفظ أخباره بتصديقها. وقوله صلى الله عليه وسلم يحفظك يعني يبعد عنك الأقدار المؤلمة في الدنيا والآخرة. أما بالنسبة للأمور الأخروية فبإبعاده الإنسان عن الشبهات والشهوات. وهكذا أيضا يكون حفظ الله بنجاة العبد من نار جهنم. ويكون الحفظ في أمور الدنيا بحفظ الإنسان في بدنه من الأمراض، وفي ماله من الآفات، وفي ذريته وقرابته إلى غير ذلك من الأمور الدنيوية. ومعلوم أن الإنسان إذا حرص على أذكار الصباح والمساء وأذكار نزول المنزل وغير ذلك، وهو يتعبد لله عز وجل بهذه الأذكار، يقصد بذلك التعبد لله عز وجل، ويعقب ذلك أنه يحصل له الحفظ من الله تبارك وتعالى. ومن حفظ الله للعبد في أموره الأخروية أن يحفظه من تسليط الشياطين عليه، ويوفقه في أمور الدنيا وأمور الآخرة، ويجنبه البطانة السيئة وأصدقاء السوء الذين يوردونه المهالك دنيا وأخرى. وقوله صلى الله عليه وسلم احفظ الله مرة أخرى فيه التأكيد على هذه الوصية وعظم نفعها وثمرتها. وقوله عليه الصلاة والسلام تجده تجاهك يعني تجده عندك معينا لك وناصرا لك. وقوله عليه الصلاة والسلام إذا سألت فاسأل الله فيه التوجه لله عز وجل بالدعاء وبالسؤال، فإن الله تبارك وتعالى قال وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. وقال عز وجل وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. وقال جل وعلا واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. وجاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الدعاء هو العبادة، وقال من لم يسأل الله يغضب عليه. وفي الحديث القدسي عن رب العالمين من يدعوني فأستجيب له، ومن يسألني فأعطيه، ومن يستغفرني فأغفر له. وقوله صلى الله عليه وسلم وإذا استعنت فاستعن بالله، أي إذا طلبت العون فاطلبه من الله عز وجل، والمراد طلب التأييد والنصر. وقوله واعلم أن الأمة لو اجتمعت، أي الناس قاطبة، ليست أمة الدعوة أو أمة الإجابة، بل أمة الدعوة وأمة الإجابة. قال لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. وفي هذا أن
النفع والضر الحقيقي بيد الله تبارك وتعالى، وأن الله عز وجل قد قدر جميع الأشياء بما فيها ما ينتفع به الخلق وما يضرون به، وأنه لا يخرج شيء عن قدر الله البتة. وفيه أيضا أنه يجوز نسبة النفع والضر إلى الخلق، فإنه قال لم ينفعوك، ولكن هذا النفع وهذا الضر مقيد بإرادة الله عز وجل وقدره، فإن الله تبارك وتعالى قال ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. وقوله عز وجل قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا. وفي الحديث الترغيب في أن يحرص الإنسان على دعاء الله جل وعلا في جميع الأوقات، وفيه أن الأمور التي يعتقد الناس فيها النفع والضر ولا يعود ذلك إلى سبب شرعي ولا إلى سبب خلقي طبيعي، فإنه لا يصح اعتقاد النفع فيها أو الضر، بل يعني في أشياء طبيعية، أشياء خلقية، أشياء شرعية تخشى منها، تخاف منها، أنت معذور بذلك. أما غير ذلك فلا يصح، كمن يعتقد في الأحجار أو بعض المخلوقات. في عرف بعض الناس أنه إذا تلفظ بلفظ الجن خاف، لفظ الجن، اسم الجن فقط، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله علينا، نعم، هذا شيء لا يخشى منه ولا يخاف منه أبدا. وقوله صلى الله عليه وسلم رفعت الأقلام وجفت الصحف، معناه أن كل ما يحصل في الدنيا فإنه مكتوب مقدر، ولهذا قال الله جل وعلا ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. وقوله في الحديث تعرف إلى الله في الرخاء، المراد بذلك القيام بأوامر الله تعالى في حال السعة وفي حال تيسير الأمور. والرخاء يشمل حال الصحة وحال الغنى وحال سلامة الذهن من المشغلات إلى غير ذلك من أحوال الرخاء. وقوله صلى الله عليه وسلم يعرفك في الشدة، يعني يكون معينا لك وناصرا لك في حال الشدة. وفي الحديث أن من قصد شيئا من أمور الدنيا بأعمال العبادة بحيث يقصد أن الله ييسر له الدنيا بسبب هذا العمل لم يلحقه إثم، وذلك أن الناس في ذلك كما تقدم على 3 أنواع. أولا من نوى بعلمه الله والدار الآخرة، فهذا مأجور مثاب موحد. النوع الثاني من عمل عملا من أمور الآخرة لله من أجل أن ينيله الدنيا، يعملها لله لكن يريد أن يحصل له أمر. واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك وما أصابك لم يكن ليخطئك. ما أخطأك يعني ما قدر أنه لا يأتيك لم يكن ليأتيك مهما بذلت من الأسباب، وهذا مشاهد ومجرب ومعروف. كم من إنسان في موقع الخطر ومكان الخطر وينجو بفضل الله عز وجل لأن الله لم يقدر له ضر. وفي هذا الحديث الرضا بقضاء الله عز وجل، كما قال عز وجل ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهدي قلبه. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يسأل الله الرضا بالقضاء. وفي الحديث عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله خير وليس ذاك لأحد إلا للمؤمن، إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. وقوله عليه الصلاة والسلام واعلم أن النصر مع الصبر، فيه الحث على الصبر، وقد يكون بالصبر على فعل الطاعات وترك المعاصي، وقد يكون بالصبر على أقدار الله المؤلمة،
والصبر من الأعمال الصالحة التي يعظم أجرها وثوابها، فقد قال الله عز وجل: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. ويقول ربنا تبارك وتعالى: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. وفي قصة أم سلمة رضي الله عنها وأرضاها حين جاءت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم تخبره بأن زوجها قد مات، فأخبرها النبي صلى الله عليه وسلم أن تقول: إنا لله وإنا إليه راجعون، اللهم أجرني في مصيبتي واخلفني خيرا منها. فمن قال ذلك عوضه الله خيرا، فقالت: ومن خير من أبي سلمة؟ قالت: فقلتها فعوضني الله خيرا من أبي سلمة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقوله عليه الصلاة والسلام: النصر مع الصبر، يعني أن من لازم الصبر أن من لازم الصبر يعني أن من لازم الصبر فإن الله تعالى سينصره. ويدل على ذلك قوله تعالى: والله مع الصابرين. وقوله هنا: وأن الفرج مع الكرب، فالفرج يراد به السعة، والكرب يراد به الضيق. فإن الله تبارك وتعالى يقول: حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا. وقول الله تعالى: حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. والله تعالى يقول: فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فالفرج مع الضيق ومع الصبر أيضا. يأتي الفرج إذا اشتد الكرب، إن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. وفي الحديث ربط القلوب بالله عز وجل، بحيث إذا يئست القلوب وضاقت الطرق في وجه العبد يسر الله له السبيل. ولهذا قال الله تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه. ومعنى فهو حسبه أي كافيه وناصره ومؤيده وحاميه. نعم. أحسن الله إليكم. الحديث 20 عن أبي مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستح فاصنع ما شئت. رواه البخاري. في ذكر نسب أبي مسعود البدري نسبة إلى بدر، نسبة إلى منطقة بدر وليست إلى المعركة. استدل بالحديث على أن شرع من قبلنا من الأنبياء يعتبر شرعا لنا. وشرع من قبلنا على قسمين: القسم الأول ما نقل بواسطة الأمم السابقة، فهذا لا يحتج به لأن الناقل ليس بثقة. والقسم الثاني ما نقل بواسطة شرعنا، إما في كتاب الله أو سنة رسوله صلى الله عليه وسلم، وهو أنواع ثلاثة. النوع الأول ما وردت شريعتنا بنسخه، فهذا لا يحتج به. النوع الثاني ما ورد شرعنا بتقريره وإثبات الحكم فيه مماثلا لحكم شرائع الأنبياء السابقين، فمثل هذا يعتبر حجة ويعتبر دليلا يعمل به، كما هو حال الصيام: كتب عليكم الصيام يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. النوع الثالث ما نقله شرعنا ولم يبين أنه منسوخ، ولم يأتي شرعنا بمثل ذلك الحكم، وحينئذ هل يصح أن نحتج به أم لا؟ فهذا موطن خلاف بين أهل العلم. وقوله هنا من كلام النبوة الأولى
النبوة الأولى يريد الشرائع السابقة، وكأن هذه الجملة المذكورة في هذا الحديث قد وقع الاتفاق عليها بين الشرائع السابقة. وقوله صلى الله عليه وسلم: إذا لم تستحي فاصنع ما شئت، هذه الجملة تحتمل عددا من الاحتمالات. فالاحتمال الأول أن تكون على جهة الخبر، كأنه قال: إذا لم يستحي الإنسان فإنه يصنع ما يشاء من الأعمال. والاحتمال الثاني أن يراد بها ما يتعلق بالفعل، كأنه قال: إذا لم يكن الفعل الذي تريد أن تفعله مما يستحيا منه فأقدم عليه، لكون ذلك الفعل ليس محلا للحياء منه. والاحتمال الثالث أن يقال: إذا لم يستحي الإنسان فيصنع ما شاء، ويكون الأمر هنا على جهة التهديد، يعني أنه ليس عنده شيء من الحياء عياذا بالله من ذلك. وفي الحديث من الفوائد أن الحياء خلق فاضل، وأنه مما يحث عليه ويرغب فيه. وقد جاء في الحديث الصحيح: إن الحياء من الإيمان. وقال أيضا: الحياء خير كله. وقال: الحياء لا يأتي إلا بخير. والحياء أقسام، فحياء من الله عز وجل بأن لا يقدم الإنسان على فعل لا يحبه الله تبارك وتعالى، فيفعل الإنسان المأمور وينتهي عن المنهي عنه، فهذا حياء من الله عز وجل. وقد جاء ورد: استحيي من الله كما تستحيي من رجل صالح من عشيرتك. وجاء في الحديث: أن تحفظ الرأس وما وعى والبطن وما حوى، ولتذكر الموت والبلى، ومن أراد الآخرة ترك زينة الدنيا، فمن فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الحياء. والأسباب التي تؤدي إلى الحياء من الله عز وجل كثيرة، منها تذكر الإنسان أن النعم العظيمة التي جاءت له هي من الله عز وجل. ومن أسباب الحياء استشعار مراقبة الله عز وجل واطلاع الله عليه في كل أحواله. ومن أسباب الحياء من الله عز وجل أن يعلم العبد أنه سيحاسب عن أعماله قليلها وكثيرها، وحينئذ يستحي الإنسان من أن يعرض في صحيفته شيء من المعاصي والذنوب. ومنها أن يستشعر الإنسان مراقبة الله عز وجل له. فالحياء من الله خلق فاضل طيب، ينبغي بنا أن نعممه في الأمة وأن ندعو أفراد الأمة إليه. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: فالله أحق أن يستحيا منه، أو كما جاء. القسم الثاني من الحياء من الناس، وهو أيضا عمل صالح مشروع وخلق فاضل. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم أشد حياء من العذراء في خدرها عليه الصلاة والسلام. نعم. قال المصنف رحمه الله: الحديث 21 عن أبي عمرو وقيل أبي عمرة سفيان بن عبد الله رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك، قال: قل آمنت بالله ثم استقم. رواه مسلم. في هذا الحديث من الفوائد فضل الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم على جميع الأمة، حيث نقلوا إلى الأمة هذا العلم الجم، وحرصوا على سؤال رسول الله صلى الله عليه وسلم عما ينفعهم وينفع من بعدهم. وفيه أن خطاب النبي صلى الله عليه وسلم لواحد من الأمة يشمل جميع أفراد الأمة. وفيه السؤال عن الشيء الذي تقل ألفاظه وتكثر معانيه. وفيه حرص الإنسان على أن يحصل العلم الذي لا يقع معه تشكيك بعد ذلك، ولهذا قال: قل لي قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. وفيه فضيلة الإيمان والاستقامة وعظم أجرهما،
والله عز وجل يقول: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. ويقول عز وجل: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقوله: قل آمنت بالله، فيه دلالة على أن من أركان الإيمان القول، وأنه لا يصح قصر الإيمان على الاعتقادات القلبية، بل الإيمان له أركان، فهو قول باللسان واعتقاد بالقلب والجنان وعمل بالجوارح والأركان، وقد مر معنا. وفيه مشروعية ترك الإنسان لاتباع هواه، وأنه يستحب وفيه مشروعية ترك الإنسان لاتباع هواه، وأنه يستجيب لأوامر ربه جل وعلا. ويدل على هذا قول الله: فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم. فدل هذا على أن الاستقامة تكون باتباع الأوامر الشرعية، وأن مما ينافيها اتباع الهوى. والاستقامة مأخوذة من وضع الطريق المستقيم، كأن المرء يسير على طريق واضح بإقامة شرائع الدين. وقد جاء في المسند أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: استقيموا ولن تحصوا، واعلموا أن خير أعمالكم الصلاة، ولا يحافظ على الوضوء إلا مؤمن. نعم. أحسن الله إليكم. وإليكم. الحديث 22 عن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أرأيت إذا صليت شيئا أأدخل الجنة؟ قال: نعم. رواه مسلم. معنى حرمت الحرام اجتنبته، ومعنى أحللت الحلال فعلته معتقدا حله. وفي الحديث من الفوائد حرص الصحابة رضوان الله عليهم على ما ينفعهم، وسؤالهم عن الأمور المهمة. وفيه أن الخطاب للواحد من الأمة يشمل جميع الأمة. وفيه أن الصلوات المكتوبة واجبة متعينة على العباد، ومثلها صوم رمضان لا يجوز التفريط فيها. وفيه دلالة على وجوب صوم شهر رمضان. وقوله صلى الله عليه وسلم، أو قول الصحابي لرسول الله صلى الله عليه وسلم، قول الصحابي: وأحللت الحلال، قيل المراد بذلك اعتقاد حله بحيث لا يخالف الإنسان طريقة الشرع في تحليل المباحات. وفي الحديث دلالة على أنه ليس من الإسلام في شيء أن يتقرب الإنسان إلى ربه جل وعلا بترك المباحات التي لا شبهة فيها. المباح يفعله الإنسان، نعم، ليس فيه شبهة، ولا يتقرب الإنسان إلى الله عز وجل بترك هذا المباح الذي لا شبهة فيه. وقوله رضي الله عنه: وحرمت الحرام، يحتمل أن يكون المراد به اعتقاد تحريمه، كما قال بذلك طائفة من أهل العلم. وقيل أي تركت الحرام، حرمت الحرام يعني اعتقدت تحريمه، أو أنه معناه تركته. إذن حرمت الحرام اعتقدت تحريمه أو تركته. وفي الحديث أن من اقتصر على الواجبات وترك المحرمات فإنه من أهل الجنة، لكن يراد بذلك أن يأتي بهذه الأمور على وجهها، يعني يفعل الواجبات حقا ويترك المحرمات صدقا. وفيه أن من أسباب دخول الجنة فعل هذه الأشياء التي جاءت في الحديث. وفي الحديث الآخر: من صلى البردين دخل الجنة. وفيه أن الجنة مطلب صحيح، وأنه يجوز للإنسان أن يعمل الطاعات والقربات والعبادات من أجل أن يدخله الله تبارك وتعالى الجنة.
وذكرنا هذا سابقا بأن يكون الإنسان مخلصا لله عز وجل ويطلب الثواب الأخروي. وقوله ولم أزد على ذلك شيئا أأدخل الجنة فيه، وهذا أمر مهم، جواز الاقتصار على فعل الواجبات وترك المحرمات، يعني لا يزيد بفعل النوافل إنما يفعل الواجبات. وقوله نعم يعني أنك إذا فعلت هذه الواجبات فإنك تدخل الجنة. وفي الحديث أن الصحابة رضي الله عنهم اهتموا بشأن الجنة ورغبوا في تحصيلها، وذلك لعظم ما في الجنة من النعيم، فإنها قد احتوت ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، كما قال الله تعالى فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. وفيه أن الأعمال الصالحة سبب لدخول الجنة، لأن أعمال الإنسان مهما كانت سبب لدخول الجنة وليست جزاء لدخول الجنة، وإنما دخول الجنة برحمة الله، والأعمال سبب وليست على سبيل المجازاة، ليست على سبيل المجازاة، يعني أن يدخل الجنة بجزاء لأعمال لا، لأنها لا تبلغ أعماله أن يجازى بدخول الجنة، لكنه برحمة الله ثم تكون الأعمال سبب لدخول الجنة. ويدل على ذلك قول رسول الله صلى الله عليه وسلم لن ينجي أحدا منكم عمله، قالوا ولا أنت يا رسول الله؟ قال ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمة منه. فهذا رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أنه ليس إلا رحمة الله عز وجل، نسأل الله رحمته وفضله. نعم. أحسن الله إليكم. وإليكم. الحديث 23 عن أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماء والأرض، والصلاة نور والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك، كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها، رواه مسلم. قوله عليه الصلاة والسلام الطهور شطر الإيمان، الطهور بضم الطاء هو الفعل، هو أداء الطهور نفسه، الطهور بضم الطاء هو الفعل الطهور، والطهور الماء الذي يتطهر به. وقد يراد بالطهور الطهارة الحسية بالابتعاد عن أنواع الأذى بالوضوء والاغتسال، وقد يراد به الطهارة المعنوية بالابتعاد عن الشرك والمعاصي. وقوله عليه الصلاة والسلام شطر الإيمان، الشطر هو النصف، والإيمان كما تقدم أنه قول واعتقاد وعمل. وقوله عليه الصلاة والسلام الحمد لله، يراد بالحديث أن الحمد الكامل يكون لله وحده. وقوله عليه الصلاة والسلام تملأ الميزان، أي تملأ ميزان الأعمال يوم القيامة. وقوله عليه الصلاة والسلام سبحان الله، أي تنزيه الله عز وجل عما لا يليق به من صفات النقص أو من مماثلة المخلوق، تنزيه الله عز وجل عما لا يليق به من صفات النقص أو من مماثلة المخلوق. وقوله عليه الصلاة والسلام تملأان ما بين السماء والأرض، يعني أن هاتين الجملتين سبحان الله والحمد لله أعظم من الجملة الواحدة الحمد لله، يعني أن يأتي بهما
عظم الأجر فيهما والإتيان بهما سويا. وفيه فضيلة استمرار الإنسان على طهارة، لا يحافظ على الوضوء إلا مؤمن. وفيه إثبات وجود الميزان، وإثبات أن الأعمال والأقوال توزن بالميزان. وفيه إثبات عدل الله عز وجل، لأنه لم يضع الميزان إلا من عدله. قال تعالى: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. وفيه بيان أن الأعمال كلما كانت أكثر كان أجرها أعظم. ولهذا جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: 4 أفضل الكلام لا يضرك بأيهن بدأت، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والحديث الآخر: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن ثقيلتان في الميزان خفيفتان على اللسان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. والسبب فيها أنها تنزيه لله عز وجل وثناء عليه. السبب في ثقلهما وعظمتهما أنها تنزيه لله عز وجل وثناء على الله، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. وقوله عليه الصلاة والسلام: والصلاة نور، سواء كانت مفروضة أو كانت نافلة. وقوله عليه الصلاة والسلام نور، أي أنها توضح الطريق للمسلم وتكون سببا في استقرار قلبه. جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: وجعلت قرة عيني في الصلاة. وكان عليه الصلاة والسلام إذا حزبه أمر صلى أو فزع إلى الصلاة. وقيل أن الصلاة نور تنير للمسلم طريقه يوم القيامة، كما جاء في الحديث: من حافظ عليها كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة، ومن لم يحافظ عليها لم تكن له نورا ولا برهانا ولا نجاة. والصلاة أيضا سبب للهداية. وقوله عليه الصلاة والسلام: والصدقة برهان، المراد بالصدقة بذل جزء من المال، وقد يقصد بها الصدقة النافلة وقد يقصد بها الزكاة، وكلها مما يتقرب به إلى الله تبارك وتعالى. وقوله برهان أي دليل، وهي دليل على الإيمان، دليل على الإيمان. قوله عليه الصلاة والسلام: والصبر ضياء، والصبر أنواع. النوع الأول صبر على طاعة الله، والثاني صبر عن معصية الله، والثالث صبر على أقدار الله المؤلمة، فكل هذا صبر. وقوله عليه الصلاة والسلام: والقرآن حجة لك أو عليك، والقرآن كلام الله عز وجل الذي نزل به جبريل عليه السلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وهو القرآن الذي بين أيدينا. قال: حجة لك أو عليك، فمن عمل بالقرآن كان حجة له، ومن لم يعمل به وترك العمل به كان حجة عليه، نعوذ بالله من ذلك. وفي الحديث من الفوائد وجوب العمل بظاهر القرآن، وفيه عظمة هذا القرآن وأنه يشهد يوم القيامة. وقد قسم النبي صلى الله عليه وسلم الناس في هذا الحديث إلى قسمين، فقال: كل الناس يغدو فبائع نفسه. القسم الأول معتقها، يعني معتق نفسه من العقوبة ومن النار بأدائه لأعماله الصالحة واجتناب المنهيات.
فالله جل وعلا يقول: ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. والقسم الثاني موبقها، يعني مهلكها. وقد ذكر الله عز وجل ذلك في القرآن الكريم، فقال عز وجل: فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. وقال عز وجل: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. وفي المقابل قال: قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. نعوذ بالله من ذلك. نعم. أحسن الله إليكم. قال المصنف رحمه الله: الحديث 24 عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. رواه مسلم. بارك الله فيك. في ما بين أيديكم ضبط إنكم لن تبلغوا ضري ولا ضري؟ بالفتح ولا الضم؟ بالفتح. نعم. قوله فيما يرويه عن ربه عز وجل، هذا حديث قدسي. والحديث القدسي كما تعلمون أيها الإخوة يرويه النبي صلى الله عليه وسلم عن ربه تبارك وتعالى، وليس قرآنا لا يتعبد بتلاوته باللفظ، نعم، كالقرآن الكريم، نعم، يتعبد به كأن يتدارس، كأن يقرأ في مجالس العلم، نعم، لكن لا يتعبد كما يتعبد بالقرآن، لا يتعبد بقراءة الحديث القدسي، ولا يصح أن يقرأ في الصلاة، لا يصح أن يقرأ في الصلاة. قوله يا عبادي، الياء حرف نداء، وهذا من الله عز وجل دليل على رحمة منه سبحانه بالخلق. وعبادي جمع عبد، وهذه إضافة تشريف لهم، إضافة تشريف لهم، فإن العبودية مقام تشريف للخلق. قوله إني حرمت الظلم على نفسي، المراد بالظلم الاعتداء على الآخرين وأخذ شيء من حقوقهم. وقوله تعالى حرمت أي منعت نفسي منه مع قدرتي عليه، والله ينزه عن الظلم عز وجل. وقوله جعلته، الجعل هنا نتجاوزها لأنها تدخل في مسائل الخلاف، أي أنه جعل الظلم محرما، أي أنه جعل الظلم محرما بين العباد كما هو نص الحديث. ومن هنا نقرر أنه لا يجوز للمسلم أن يعتدي على غير المسلم، لأنه جعل الظلم محرما، وهذا هو الأصل والقاعدة العامة، وخصوصا إذا كان هناك عهود ومواثيق، لأن الله عز وجل قد حرم أذية المعاهدين، وأعظم من ذلك أذيته بالقتل وسفك دمه. وفي الحديث من قتل معاهدا لم يرح رائحة الجنة. ولهذا يتقرر أن أولئك الذين يذهبون إلى بلاد غير المسلمين كالعاملين أو المبتعثين أو غير ذلك لا يجوز لهم أن يستحلوا أموال أهل البلد، سواء كانت أموالا للدولة أو أموالا لأفراد،
خصوصا أن الإنسان إذا ذهب إلى هناك يدخل بطريق نظامي وبتأشيرة تحت أنظمتهم. ثم أيضا لو أساء في هذا الأمر ستكون هذه الإساءة إلى من؟ إلى الإسلام والمسلمين، إلى الإسلام والمسلمين. يقال هذا الإسلام وهذا هذا المسلم. قوله تعالى: يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. ومعنى ضال أي تائه بعيد عن الطريق المستقيم، إلا من هديته أي من وفقته لسلوك طريق الهداية. فاستهدوني اطلبوا الهداية مني، أهدكم يعني أوفقكم لسلوك الطريق المستقيم. وفيه الترغيب في طلب العلم والحث عليه، وفيه بذل الأسباب لطلب العلم ومنه دعاء الله عز وجل، وفيه أن الهداية تطلب من الله عز وجل. قوله تعالى: يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم، أي اطلبوا مني الطعام أطعمكم. وسبق أمس أن تكلمنا فقلنا أن الله عز وجل هو الذي خلق الخلق، وهو الذي أنبت الزرع، وهو الذي أوجد الماء وأنزل المطر سبحانه وتعالى. نعم، فهو المالك لكل شيء سبحانه وتعالى. وفي الحديث أن الأصل في العباد الجوع، وفيه الترغيب في سؤال الله عز وجل الطعام. وهذا يذكر بالحديث الآخر يا من يذكرنا به في قول: أما علمت أن عبدي فلانا استطعمك فلم تطعمه، أما إنك لو أطعمته ولوجدت ذلك عندي، أو كما ورد في الحديث. وفيه أن يسعى الإنسان لطلب الرزق وأن يبتغي من فضل الله عز وجل، فإن الله تعالى يقول: هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. وفيه كرم الله عز وجل ورحمته بالعباد. وقوله تعالى: يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار، أي ترك الطاعة وفعل المعصية، فهذا يحدث من الإنسان في الليل وفي النهار، فما أكثر خطأ الإنسان وما أكثر زلله. قوله تعالى: وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم، أي اطلبوا مني المغفرة أغفر لكم. وفيه فضل الله عز وجل على العباد بكونه يغفر الذنوب. وفيه أن الأصل في ابن آدم أنه يخطئ ويخالف الشرع، وأنه كثير الخطأ. وقوله تعالى: فاستغفروني يراد به طلب المغفرة وعمل الصالحات. فإن النبي صلى الله عليه وسلم مع عظم منزلته عليه الصلاة والسلام كان يقول في سجوده: اللهم اغفر لي ذنبي كله دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. وعلم النبي صلى الله عليه وسلم أفضل الأمة أبا بكر رضي الله عنه وأرضاه أن يقول: اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. وعلم عائشة حين سألته إن أدركت ليلة القدر أن تقول: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. وقال سبحانه وتعالى: إن الحسنات يذهبن السيئات. قوله تعالى: يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني، أي لن تستطيعوا أن تضروني ولا أن تنفعوني، فالله هو الغني عز وجل عن خلقه وهو الخالق لهم. وفي الحديث كمال سلطان الله عز وجل، وأنه يتصرف في الخلق بما يشاء، وأنه غني عن الناس. وقوله تعالى: لن تبلغوا أي لن تتمكنوا
فإنه عز وجل لا تنفعه طاعة الطائعين ولا تضره معصية العاصين. قوله يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. فلا يزيد في ملك الله ولا ينقص من ملكه طاعة الطائعين أو معصية العاصي. وفيه دلالة على أن الجن يدخلون في لفظ العباد، وفيه سعة غنى الله عن العباد. وقوله تعالى يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. المخيط يعني الإبرة معروفة، وهذا يدل على سعة فضل الله وغناه تبارك وتعالى. وفي الحديث أن اجتماع الناس في دعاء الله عز وجل من أسباب إجابة الدعاء، وفيه أن من نزلت به حاجة فينبغي به أن ينزلها بربه تبارك وتعالى. في الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يد الله ملأى لا يغيضها نفقة سحاء الليل والنهار أرأيتم ما أنفق منذ خلق السماوات والأرض فإنه لم يغض ما في يده. قوله تعالى يا عبادي إنما هي أعمالكم يعني أسجلها لكم وأكتبها لكم ثم أوفيكم إياها يعني أجازيكم عليها، فمن وجد خيرا فليحمد الله لأن الله عز وجل هو الذي وفقه للعمل الصالح، لأن الهداية من الله، إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. وهو الذي تفضل عليه بأن وهبه الثواب الجزيل على العمل القليل، كما قال صلى الله عليه وسلم لن يدخل أحدا عمله الجنة. قالوا ولا أنت يا رسول الله؟ قال لا ولا أنا إلا أن يتغمدني الله بفضل ورحمة. قوله ومن وجد غير ذلك أي وجد شرا فلا يلومن إلا نفسه، أي فإن اللوم يقع عليه. والله تعالى يقول ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. ويقول عز وجل يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويقول عز وجل وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. نعم، نتوقف إن شاء الله قبل الأذان على الساعة كم؟ لإعطاء الفرصة لمن هو صائم أو الوضوء. نوقف 6. طيب خلاص إن شاء الله بإذن الله عز وجل. أحسن الله إليكم. قال المصنف رحمه الله: الحديث 25 عن أبي ذر رضي الله عنه أيضا أن ناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله ذهب أهل الدثور بالأجور يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم. قال: أوليس قد جعل الله لكم ما تصدقون؟ إن بكل تسبيحة صدقة وكل تكبيرة صدقة وكل تكبيرة صدقة وكل تحميدة صدقة وكل تهليلة صدقة وأمر بمعروف صدقة ونهي عن منكر صدقة وفي بضع أحدكم صدقة. قالوا: يا رسول الله أيأتي أحدنا شهوته ويكون له فيها أجر؟ قال: أرأيتم لو وضعها في حرام أكان عليه وزر؟ فكذلك إذا وضعها في الحلال كان له أجر. رواه مسلم. قوله أي الصحابي ذهب أهل الدثور بالأجور، الدثور أهل الأموال العظيمة،
ذهبوا بالأجور يعني الأجر الأخروي، لأنهم يتصدقون ويعتقون من أموالهم. وفي هذا الحديث، وتجدون أننا نقول في أكثر الأحاديث، في هذا الحديث فضيلة الصحابة، ومهما أثنينا على الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم فلن نبلغ مقدار الثناء عليهم رضي الله عنهم وأرضاهم. فذكرنا حديث النبي صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أصحابي فوالذي نفس محمد بيده لو أنفق أحدكم مثل جبل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. وفي ذلك شدة حرصهم على الخير وقوة رغبتهم في الأعمال الطيبة. وليس في الحديث حسد فقراء الصحابة الأغنياء، بل فيه رغبة في التنافس معهم على سبل الخير. وفي الحديث التسابق بين المؤمنين على الأعمال الصالحة، وأن ذلك من القربات والأعمال الطيبة التي يؤجر الإنسان عليها. وفيه أن الصدقة ليست قاصرة على صدقات المال، بل هناك صدقات متعلقة بالأقوال ومتعلقة بالأفعال، ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق. وفيه أن الصلاة صلاة النافلة أجرها عظيم وثوابها جزيل، وأنها مما يشترك فيها الأغنياء والفقراء. وفيه أن المال ليس مذموما على كل حال، بل إن المال من استعمله في الخير وأنفقه فيما يقرب إلى الله عز وجل فإن المال حينئذ يكون في حقه خيرا. وفيه أن من أنواع الصدقة التي يتقرب بها لله عز وجل التسبيح والتكبير، فإن هذه الأعمال صالحة يؤجر عليه الإنسان، وكذلك التحميد والتهليل. وفي الحديث فضيلة الأمر بالمعروف وأنه من أنواع الصدقة. وفي شروط الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، إذا أراد الإنسان أن يأمر بالمعروف وأن ينهى عن المنكر، أن يكون عالما به، أن يعلم أن هذا معروف فيأمر به، أو أن هذا منكر فينهى عنه. أيضا ألا يؤدي أمره بالمعروف أو نهيه عن المنكر إلى منكر أعظم. وأيضا في الحديث أن إتيان الإنسان لأهله يؤجر العبد عليه ويثاب عليه، لأنه بذلك يعف نفسه ويعف أهله. وفيه أن الصحابة رضوان الله عليهم مع فضلهم يسألون عما يشكل عليهم من المسائل، ولذلك قالوا: يا رسول الله، يأتي أحدنا شهوته ويكون له فيها أجر. وفي الحديث حسن تعليم النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه. وفيه مشروعية إقناع الآخرين بالأحكام الشرعية الواردة وبيان مناسبتها وبيان ما يترتب عليها من الآثار والفوائد. نعم. أحسن الله إليكم. الحديث السادس والعشرون عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل سلامة من الناس عليه صدقة، كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين اثنين صدقة، وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة، والكلمة الطيبة صدقة، وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة، وتميط الأذى عن الطريق صدقة. رواه البخاري ومسلم. قوله عليه الصلاة والسلام: كل سلامة، السلامة المفصل أو العظم، ومفاصل الإنسان 360 مفصلا. وفيه أيضا فضيلة العدل، في الحديث فضيلة العدل. والعدل حين يكون في القضاء أو الصلح، قد يكون الإنسان في مسألة القضاء يكون عدلا، أو في الصلح يكون عدلا، الصلح بين المتخاصمين. وقد وردت الشريعة بالترغيب في الحكم والترغيب في الصلح. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا حكم الحاكم فاجتهد ثم أصاب فله
أجران، وإذا حكم فاجتهد ثم أخطأ فله أجر. والله جل وعلا يقول: والصلح خير. وفي الحديث استحباب إعانة الآخرين، وفي الحديث في إعانة الآخرين: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. وفيه الترغيب في الكلام الطيب لقوله: والكلمة الطيبة صدقة، قول النبي صلى الله عليه وسلم: والكلمة الطيبة صدقة. والكلمة الطيبة يدخل فيها أنواع الذكر، والله جل وعلا يقول: وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. وفي الحديث فضيلة أداء الصلوات في المساجد، وأن العبد يؤجر على ذلك الأجور العظيمة، حتى ممشاه إلى المسجد تحسب له كل خطوة يخطوها صدقة، قد ورد بهذا نص الحديث. وفيه فضيلة إماطة الأذى عن الآخرين، وإماطة الأذى أيها الإخوة كل أنواع الأذى، من حجر أو زجاج أو قاذورات أعزكم الله، أو ما يتأذى به الناس في طرقاتهم، والعبد يحتسب الأجر بإزالة ذلك الأذى عن إخوانه. ولا بد من احتساب الأجر في هذه الأعمال، لأننا قد سبق وأن ذكرنا في أول حديث: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ومن الصدقات كما جاء في الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: حق المسلم على المسلم 6، وفي رواية 5: رد السلام، وعيادة المريض، واتباع الجنائز، وإجابة الدعوة، وتشميت العاطس. وفي الحديث إشارة إلى أنه ينبغي بالعبد أن يحاسب نفسه ليؤدي شكر نعمة الله عز وجل عليه. نعم. أحسن الله إليكم. الحديث 27 عن النواس بن سمعان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في صدرك وكرهت أن يطلع الناس عليه. رواه مسلم. وعن وابصة بن معبد رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: جئت تسأل عن البر؟ قلت: نعم. قال: استفت قلبك، البر ما اطمأنت إليه النفس واطمأن إليه القلب، والإثم ما حاك في النفس وتردد في الصدر، وإن أفتاك الناس أفتوك. حديث حسن رويناه في مسندي الإمامين أحمد بن حنبل والدارمي بإسناد حسن. رويناه أو رويناه في مسندي الإمامين أحمد بن حنبل والدارمي، رويناه. وهذا الحديث حسن إن شاء الله تبارك وتعالى، وله طرق تقويه، وإن ذكر العلماء في إسناده بعض من رواه فيهم الضعف، لكن له طرق تقويه وترفعه إلى درجة الحسن بإذن الله عز وجل. في الحديث من الفوائد أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يحرص على الألفاظ الموجزة الدالة على المعاني الكثيرة، فينبغي الاقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم في ذلك. وفيه فضيلة حسن الخلق، والمراد بحسن الخلق أن يتعامل الإنسان مع الآخرين بأفضل ما يكون. وفيه إشارة إلى أن المرء لا ينبغي به أن يظهر ما لديه من السوء أو الشر. وعليكم السلام ورحمة الله. لا ينبغي أن يظهر ما لديه من الشر والسوء والمعاصي، وأن الأولى بالعبد ألا يطلع الناس إلا على ما فيه من خير وصلاح. وتعلمون الحديث الآخر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن العبد يبيت في ستر الله فيصبح يفضح نفسه، نعوذ بالله من ذلك، نسأل الله العافية والسلام. فيكون الإنسان في ستر الله وفي عافية الله تبارك وتعالى. وفيه دلالة على فضيلة اجتناب المشتبهات، وفضيلة الورع بترك ما يحصل فيه تردد واختلاف. وقوله عليه الصلاة والسلام: والإثم ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس، معنى ما حاك يعني تردد في الصدر، والمراد بهذا صدور أهل الإيمان، ليس كل الناس، أهل الإيمان. نعم، لأن صدورهم تطمئن إلى الخير وإلى الذكر.
قوله عليه الصلاة والسلام: والإثم ما حاك في صدرك، فيه إشارة إلى أن الإثم سبب من أسباب ضيق الصدر وقلقه واضطرابه، وهذا واضح وملموس ومحسوس بأن أصحاب المعاصي وأصحاب الفسق والفجور يعيشون الضنك والقلق، بل بأن الشياطين تكون قريبة منهم وتألف مجالسهم. وفي الحديث مشروعية تلقي الإنسان لما يصدر عن الله عز وجل وعن رسوله صلى الله عليه وسلم من الأوامر والأحكام بالرضا والقبول، وقد قال تعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. نعم. أحسن الله إليكم. قال المصنف رحمه الله: الحديث 28 عن أبي نجيح العرباض بن سارية رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد، فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل بدعة ضلالة. رواه أبو داود والترمذي، وقال: حديث حسن صحيح. وصححه الألباني. وفي هذا الحديث من الفوائد مشروعية المواعظ العامة التي تلقى بين يدي الناس، وأن هذا من القربات التي يتقرب بها المؤمنون إلى ربهم جل وعلا. وفيه مشروعية اختيار المواعظ التي تؤثر في الآخرين. قوله وجلت منها القلوب يعني خافت وخشيت ووقع الخوف من سوء عاقبة ما أدوه سابقا من الأعمال بسبب معرفتهم بحقيقة الحال، لأنه يعلم تقصيره في جنب الله عز وجل، وأنه قد يكون عنده من السيئات أو أنه مقصر في أداء الواجبات. ووجل القلوب مع تحرك العيون بالدمع من الصفات الحسنة. والله جل وعلا يقول: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. قوله ذرفت منها العيون أي سالت الدموع سيلا سريعا وكثيرا. وفي الحديث مشروعية إعطاء المواعظ قبل الأسفار وقبل التوديع، وفيه أن الموعظة التي يودع بها ينبغي أن تكون مؤثرة وأن تحتوي على معان جليلة. وفيه طلب الموعظة والخطبة من الآخرين، وأن هذا من الأمور التي يوصى بها. وقوله فأوصنا يعني أعطنا وصية في حياتنا. وفيه أي في الحديث الأمر بتقوى الله عز وجل، فالله جل وعلا يقول: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. والله جل وعلا يقول: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. وفي الحديث الأمر بالسمع والطاعة لولاة الأمور في غير معصية الله. والسمع والطاعة من الأعمال الصالحة التي أمرت بها الشريعة. وهكذا أيضا السمع والطاعة لولاة الأمور قربة من القربات التي يتقرب بها المؤمنون إلى ربهم جل وعلا، ويحصل لهم بها سعادة الدنيا وانتظام المصالح في المعاش. وقد تواترت النصوص بالسمع والطاعة لولاة الأمر في طاعة الله، فقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله ربكم وصلوا خمسكم وصوموا شهركم وأدوا زكاة أموالكم وأطيعوا ذا أمركم تدخلوا جنة ربكم. وقوله وإن تأمر عليكم عبد، قيل المراد به أن يتولى ولايات خاصة تابعة
للإمام الأكبر، لأن الجمهور يشترطون أن يكون الإمام الأكبر حرا ولا أن يكون مملوكا أو عبدا. وقيل المراد لو تأمر بالغلبة كما كان في عهد المماليك مثلا، وإن كان يؤخذ عليهم ما يؤخذ، أو غيرهم إن كان عبدا وتولى بالغلبة. وقوله في هذا الحديث فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا فيه إشارة إلى اختلاف أحوال الناس بعد عهد النبوة، وهذه علامة من علامات النبوة. وفي الحديث الآخر لا يأتي عليكم زمان إلا والذي بعده شر منه أو أشر منه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. قوله فعليكم بسنتي يعني سيروا على طريقتي وعلى هدي في عبادتكم لربكم جل وعلا واتركوا البدع. وفي الحديث الأمر بالسير على السنة. وقوله فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين يعني الذين هداهم الله عز وجل. وأهل العلم حملوا هؤلاء على أنهم الخلفاء الراشدين رضي الله عنهم وأرضاهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، واستدل بهذا على حجية ما يصدر عنهم بشرط ألا يخالف أمرا شرعيا أو نصا شرعيا. قوله عضوا عليها بالنواجذ أي بالأضراس، وهذا يدل على شدة التمسك وقوة التمسك بها. وفي الحديث دلالة على أن البدع كلها مذمومة، وأنه لا يصح التفريق فيها إلى حسنة وسيئة، لأنه صلى الله عليه وسلم قال كل بدعة ضلالة، وكل من ألفاظ العموم. وقد تقدم في الحديث السابق من أحدث في أمرنا ما ليس منه فهو رد. قوله عليه الصلاة والسلام وإياكم ومحدثات الأمور، المراد بمحدثات الأمور التقرب لله بطرائق جديدة لم ترد عن النبي صلى الله عليه وسلم وليست من شريعته. قوله عليه الصلاة والسلام فإن كل بدعة ضلالة فيه إشارة إلى أن العبادات توقيفية، لا يجوز للإنسان أن يتعبد لله بما لم يشرع. والله أعلم، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.